اهلا بيكم معانا مره تانية. بنكمل هنا في اسئله الاملي او الايجيبشن ميديكال لايسننج اكزامينيشن. بقينا سؤال بيقول الكومنس كونجينيتال هارت ديزيز في الداون سيندروم. عامه في الداون سيندروم الاتروفنتريكولار سيبتال اريا هي اكتر حته بتتاثر، وديفكتس فيها اتروفنتريكولار سيبتال ديفكتس دي اشهر حاجه بتحصل معاهم. لو هنتكلم عنها كلمتين، دي الموست فريكوينتلي diagnosed congenital heart condition في الاطفال اللي عندهم داون سندروم، يكون في atrioventricular septal A defect في منطقه الانترفنتريكولار A septum. Various studies place الانسنس ريت بيصل ل 30 ل 47% of ال congenital heart disease in children with Down syndrome جايه من نتيجه ديفكت في الاتروفنتريكولار سيبتم هنا اهوت. فالديفكس الحقيقه ممكن تاثر وتعمل لي في اس دي، ودي من اشهر الحاجات اللي مشهوره، ولا يستغرب ان انا الاقي سواء اي اس دي او في اس دي او ديفورميتي في الترايكاسبيد والميترال فالف اليا. هي دي الثلاثه كونستيتوينتس المشهوره اللي بتحصل مع الاتروفنتريكولار سيبتال ديفكتس. الفي اس دي والاي اس دي باخدهم من تحت، وديفورميتي اوف ترايكاسبيد وميترال اي فالفز. فتلاقي ميكس تايب اوف ميرمرز طبعا على حسب مين بريدوميننت، ولكن الفي اس دي لو موجوده بيبقى صوتها هارش جدا وواضح جدا، بانسيستوليك ميرمر بتنطق يعني. فدي اشهر حاجه في اطفال الداون سندروم هي الاتريوفنتريكولار سيبتال ديفكتس دهيت. طفل عنده 8 سنين accidentally hit in the abdomen by football. اتخبط شوطه جامده قوي وجات الكوره في بطنه. After several minutes of discomfort he seems to be fine. Over the ensuing 24 hours, however, he developed a fever, abdominal pain radiating to the back, and persistent vomiting. يعني عدى عليه في الأول فترة أوكي، ولكن بعد كده بدأ الكارثة تأتي بقى، اللي هي بدأ يدخل في fever, abdominal pain جامد، radiating للباك، و persistent vomiting. دي typical acute pancreatitis بعد تروما في الأبدومين. منطقة هنا حصل هيموريج في البنكرياس، وبداية هيموراجيك بانكرياتايتس او بوست تروماتيك هنا بانكرياتايتس اقرب وصف ليها يعني. الفيفر بتيجي من نيكروزس في البنكرياتيك تيشو، بيطلع بعض البايروجينز وتعمل تعلي الحراره. ابدومينال بين راديتنج للباك، ده تيبيكال بتاع الاكيوت بانكرياتايتس. والفوميتنج كريفلكس فوميتنج منه، ده حاجه مشهوره. On examination child appears quite uncomfortable. طبعا يعني بداها the abdomen is tender with decreased bowel sounds throughout. طبعا حركه الامعاء بتبقى ضعفانه في الاكيوت انفلاميشن اللي موجود ده، بتبقى painful، وبالتالي بتضعف حركه الانتستينال ساوندز تقل جدا ويحصل اتوني. but specifically painful في الميد epigastric region. يعني ال decreased bowel sound throughout. لكن في حاجه اخرى، انها في الميد epigastric region، منطقه الفم المعده هنا بتاع الابيجاستريك بين بتاع البنكرياتايتس، فيها pain جامد. Which of the following tests is most likely to confirm the diagnosis؟ هو حاطط مجموعة حاجات. هي الحقيقة من البداية كده تروما في المنطقة دي، acute abdominal pain radiating للباك، خلصت الحالة هي acute pancreatitis، وسيرم اميليز ليفل هو اهم حاجة في التشخيص. لا تقول لي بقى ابدومينال راديوجراف ولا الكترولايت، ولا هو ده اللي سبيسيفيك للاميليز. والكيرف بتاعه تيبيكالي بيعلى كده هو بعد 2 to 4 hours، ويوصل بيك بعد 12 ساعه. عشان كده لو تفتكروا في اللحظات الاولى الولد كان كويس، وبعد كده الدامج زاد في البنكرياس، ده ريفلكتد بالاميليز بيعلى بيك من 12 ل 72 ساعه، ويبدا يقل بعد كده. فلو قسناه في المنطقه دي نقدر على طول ندرك مع الابدومينال بين راديتنج للباك والهيستوري دي حاله اكيوت بانكرياتايتس. عندي سؤال برضو لطيف. 32 years old man is stabbed في left side of the chest. stab wound. chest x-ray shows without of the lung field. يعني الحقيقة صيغة السؤال مش واضحة خالص هنا. chest x-ray كان فيها without shows، يعني without الليفت، يعني الليفت lung field you can't see. it does not خالص، مش فيش حاجه في الليفت لانج فيل. وانا جايب لكم هنا صوره تعبر عما يقصد. يعني هذه الصوره
كانت حاله ايه هيموثوركس والليفت لانج فيلد هنا اهوت مش موجود. هنا اهوت شايفين الليفت الرايت لانج فيلد زي الفل اهو، الليفت مش موجود. فهو ده اللي عاوز يقوله في السؤال، ان هو كانت appeared without، بدل shows تبقى appeared without a left lung field، يعني كانه مش موجود الليفت lung field. فغالبا دي حاله ايه؟ لا ده فراجماتيك رابتشر والكونتيوجن، الكلام ده لا يمكن تخبي الفيلد. اللي يخبي الفيلد بالمنظر ده حاله هيموثوركس عنيفه جدا، دي سيرجيكال امرجنسي مخيفه. الستاب ووند عامله هيموثوركس مخبي خالص اللنج فيلد في الليفت سايد، على عكس الرايت لسه ايه موجوده. وضاغط هنا اهوت لو تاخدوا بالكم التراكيه كمان ديفييتد من ايه ضغطه ايه الهيموثوركس. دي حاله امرجنسي قاتله اذا اهملت، ومحتاجه كارديو سيرجن immediately يتدخل عشان يوقف ايه نزيف الايه الدم اللي حاصل في الهيموثوركس دي. فهذه الحاله اللي هي كانت without left lung field دي عشان نفتكرها كانت حاله ايه هيموثوركس. وانا جايب لكم صوره تيبيكال في الليفت، جبنا قبل كده واحده كان الرايت سايد هي اللي مش موجوده، وكان ايه العكس خالص. دي حاله الليفت بقى، الليفت لانج فيلد اللي مش ظاهر خالص، على عكس الايه الرايت موجوده اللانج. فدي كانت حاله هيمو ايه ثوركس وديفياتد تراكيه بتنطق اهي. عندي بعد كده which of the following is not included in standard infection control precautions. هو الستاندرد infection control precautions دي حاجات بيعملوها البيرسونال في الهيلث سيستمز عشان يحموا الهوسبيتال بتاعتهم من حاجات مسؤولياتهم الشخصيه. يعني مثلا ايه، ازاي يمانج البودي فلويدز ويرموها ازاي، السيف هاندلنج للجوانتيات، السيفتي بتاع الاجهزه، مجموعه اشياء يعني مشهوره جدا لازم البيرسونيل ياخدوا بالهم منها. الخواتم، الساعات هاو تو ديل معاها عشان ما تنقلش انفكشن، الخاتم الى اخره. كل دي حاجات للبيرسونيل في الهيلث سيستمز يعملوها لنفسهم، لكن ليس من مختصاتهم ابدا ابدا انهم يتدخلوا في البيشنتس بيرسونال هايجين. مش هيقولوا له بقى ايه يعني، دي مش جزء منها، هي حاجه جيده بس ده لا يعني انها جزء من الستاندرد بريكوشن انفكشن كنترول بريكوشنز دي. ده ديفينيشن للحاجات اللي ان هوسبيتال بالبيرسونيل بيعملوها لنفسهم ولداخل الاسره عشان يحموا العيانين. مش مسؤوليتها خالص العيان نفسه يعمل ايه لنفسه، تنصحه كدكتور ده موضوع تاني او كدكتوره، ولكن ليست جزء من الستاندرد انفكشن كنترول بريكوشن. مش في الديفينيشن بتاعها، تدخل ديفينيشن اخر ماشي لكن مش جزء منها. فكل الحاجات اللي خاصه بالهوسبيتال وبتاع ده تمام جزء منها، لكن patient personal hygiene ليست جزء من ايه من الستاندرد بريكوشنز دي اللي هي infection control precautions. The set of infection control practices used to prevent transmission of disease that can be acquired by contact with blood, bloody fluids, non-intact skin including rashes and mucous membranes. ده الديفينيشن ايه بتاعها. عندي بعد كده skeletal metastasis commonly arise from cancer of. هو الحقيقه السكليتال metastasis بتحصل في كثير من الكانسر. هو اعتقد الممتحن يقصد هنا السكليروتيك metastasis مشهوره مع مين في دول، وهي اشهر واحده فيهم هنا البروستات بون ميتاستاسيس الايه السكليروتيك زي دي، شايفين دي ملغمه اهي ميتاستاسيس ايه سكليروتيك. دي بون ميتاستاسيس is actually much more common than primary bone cancers. يعني يمكن تستغربوا البرايمري بون كانسرز rare compared للميتاستاسيس اللي جايه من different cancers. هنا دي حاله سكليروتيك بون ميتاستاسيس في بروستات كانسر، اكسسيف سكليروسيس دي جايه من ايه بروستات كانسر. فهو هنا السؤال هو يعني اعتقد هو يقصد السكليروتيك سكليتال ميتاستاسيس، لكن ان جنرال البون ميتاستاسيس عامه مشهوره قوي مع البروستات كانسر، لازم ايه نعرفها كويس جدا. ودي الصوره بتاعتها زي ما شفنا هي سكليروتيك ايه بون ميتاستاسيس في حاله ايه كانسر بروستات. ونشوف الاسئله الجايه باذن الله.